السلام عليكم. ماشي هذا دوباره. دوباره زبده. شوف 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 le flan، شوف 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 شوف. زبده. راه زبده. زبده، والحبه باقية كما راهي. والفول طبعا. زبده. الفول ثاني راه قريب. ها عندنا هنا هذه ثاني راهو قريب. ها أوه، ما شاء الله ما شاء الله. وعندنا ثاني هنا ثاني راه قريب، ثاني زبده زبده. فول، ها فول، فول، ها كوطه كوطه تدي سخون. ها مازال ما طابش، ها مازال ما لحقش تاع. شوف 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 flan purée، هيا purée. يقول purée، purée، يقول purée تاع الفول وخلاص. طيب. بوزلوف. هذا مازلنا ما كملناش، هذا مازالت الكوطه الاخرى راح نجمروه ما شاء الله. ها ما تهبش خلاص، ما تهبش. العظم ينصل ابواد، ها العظم ينصل. شوف ما شاء الله، شوف شوف شوف، خليه يفزد، خليه يفزد. اخ اخ اخ. والله صحيح، الله يبارك. ما شاء الله، العظم ينصل. اي. ولا لا وسحميس مشوي. الحميس مشوي. الحميس مشوي. شية. ودواء هذا درتو بدواء. هذا l'original تاعو، هذا l'original تاعو. ها وراه ال pinceau سميرة، اعطيني ال pinceau. هذا l'original، هذا دوك هكذا على الشوايه ما شاء الله. هذا ها ها على الشوايه ثاني. ها على الشوايه، ها هذا على الشوايه دوك يجي ما شاء الله. خويا راك تفنن ايوب. وعندنا الدجاج ثاني برا، عندنا الدجاج ثاني برا حاجة. ها voilà هذه السردينه l'original. ها ايه c'est normal. وناس تسخف الماكلة هذه. يسخفوا رمضان نقليه، ناس تسخف الماكلة هذه. انا نطيبوها سخفنا. كلش الراس هذا واش كان داير فيا انا بوزلوف. انت ثاني تسخف ولا ما تسخفش؟ هو نسخف. والله يقولوا راه نقول انا ناكلها وكلها. راه قدره ربانية برك، الصبر برك. صبر ربي سبحانه، ربي عطانا. بوزلوف يتفرتت هكذا، الصبر برك عطينا قدره ديالك. والله غير قدره. راك تشوفوا الحوت كيما راكم تشوفوا. عندنا ثاني ال dorade. سردين d'origine. عندنا ال dorade. هذا دوك شوية على الجمر. هذا يطيب على الجمر هذا. على الجمر هذا. هذا بنه خيالية هذا. هذا دوك على الجمر يطيب. كوكال بس. يا سيدي. الدجاج هو يطيب. هذا toujours عند ايوب. والله راك عقبها ايوب، راك عقبها. هو لازم. هو لازم. صافي توك تنحي. وهذا وش؟ هذا الواش هذا البوزلوف. شعلوه البوزلوف هذا. اي والله دوك باش نفهم انا. اي والله. عندنا البوزلوف الحوت. واش تقول في الخدمة تاعو هذه؟ واش؟ قول واش تقول في الخدمة تاعو هذه؟ الخدمة تاعو راه مريقله ان شاء الله. مريقله ان شاء الله. مريقله ان شاء الله. انا طرت اليوم شفت المرة الاولى. اول خطره جيت والو. ديما جيت والو. ديما. خدمة منظمة، خدمة منظمة. ديما جيت والو كل عام. كل عام انا ندير فيه. دجاج مشوي هذا دجاج. هذا من الدجاج تاع الفحم. دجاج تاع صح تاع الجمر صح. الجمر. ريقل هو ريقل. والله مريقل صح. مريقل. يا ابراهيم مزيان. وراه ابراهيم. اما عطاك عندك الباط برك ياسر. هو فيها كرة ايوب. ما تقوليش. انت ربي ما تقوليش. والله ما تقوليش. تعرفني. انا شحال ديالك خاطرتين. فرحات راه داير غبار سي ما فيش. يا وسي هذه هذوك. اصبر نجي مغرب. البارح كي رحت هيا الشيخ خليني نروح. ايوب اعطيني باطل نصير. يدير شوية ما تكبرش. برك نقصها. يعني بداو يقولوا هذاك كانوا يديروا يوم يصيروا بالمغرب. كنت يا اخي والله الشيخ بارك الله. كله بقية كبير برك. البنا غرابه ديال ايدو. ها بقى يولي هو خلاص هكذا نقدر نمد لكم الطاج شوية باش معليش. دوكا باك طاج فوقاني يزيد يحمروا مليح ما غاصبينش خلاص. طيب احنا لا غاصبين. نعطيكم. علينا. 5 هو اللي يروح كاين بلا حميسو. هيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. toujours في أجواء رمضان في راس الواد بوزلوف طاب كما راكم تشوفوا. ايوا العظم déjà العظم déjà بدا العظم يتفرتت. العظم خلاص. خويا يعطيك الصحة يا أيوب، يعطيك الصحة. رانا في أجواء رمضان في راس الواد. الدجاج 55. كايا كيما راكم تشوفوا بوزلوف en direct مع أيوب. الله أكبر. بوزلوف en direct مع أيوب. شوف كاين باقي. أيوب ما خليتليش الراس ولا كيفاه؟ كاينه. ايوا كاينه كيفاه ما كاين الراس، كاين المخ، كاين الانسان. كيما راكم تشوفوها بوزلوف الدجاج. هو انا حي الدجاج منها بركة رشيده. الحوت، السردين، كيما راكم تشوفوا. بوزلوف غدوه 120. ديالك بوزلوف. تمشي يا او ديك ولا هاي كيما راكم تشوفوا هاي. اسمع او طب بوزلوف اروح تشوف اروح. ها واش تقول في بوزلوف هذا؟ واش تقول فيه؟ واش تقول؟ يا قالك بنين يا. قالك بنين يا. كنت واعرة. يا والله غير قالك بنين يا. شفت بوزلوف ولا شفت؟ وقدرت فيا لا. و surtout لسانو هكذاك يقعد طيب هكذاك ولا غير فروماج تقول له. اسمع تحط حلك تجبدو ليك تبدا. هاي صحة فطوركم هاي صحة. والله من والله. هذه أجواء رمضان في راس الواد. واحد غدوه.